ومبدع وكل شيء. جعلني والله ابداك ابوي. اسلم. 15 يوم يجي 7. يقول الله يا كثر العنا والامنيات. الله. حبيبتي لي زمان ما جيتها، اسمع اغانيها وفل الذكريات وتمطر دموع العين لا رديت. هي ترفت معي مثل باقي البنات، كل القصايد لاجلها سويتها. بنت الرجال اللي لهم وزن وثبات وفعولهم في المجد ضايع صيتها، حلوة ومن زود الغنج زادت حلا، في ذمتي لو تنوكل كليتها. تصدقون الله يرزقني الثبات، احسد جميع اغراضها في بيتها، دايم اتفاخر بي امام الاخريات وتحفظ صوري كلها فديتها، واذكر توصيني لي اجاني الممات ما احب وحده كثر ما حبيتها، وانا بعد بوصاتها، وانا بعد وصيتها بالوصاة، يا ليتها بالدنيا وما جت. ليش؟ اما جت بالدنيا يا ليتها بالاخرة يا ليتها. والله اني ماخذها من شاعر. ناصر الحربي سؤال مسكت يدي. ها؟